يعني شلون؟ راح نبقى 24 ساعة تيجي قلبه وجهك؟ طبعا مصطفى، ليش ما اقلب وجهي؟ نشوف النسوان كلهن ذهبهن منا لهنا واني ولا ذهبايه عندي. عيني راتبك ما يكفينا، يا دوب يكفي راس الشهر ونص الشهر خلاص خلاص. يعني شو اسوي؟ بس قولي لي شو اسوي؟ مو والله تعبت، يا اما اشتغل بشغلتي بالدوام لو راح اخذ اجازه واريد اريحك واروح اشتغل شغله ثانية حتى ترتاحين. مالي دخل، القالك شغل ثاني وهسه مصطفى. السلام عليكم اخوي. عليكم السلام. اخوي اطلب منك طلب. قول. اخوي انا اخوك موظف حلو. والحمد لله والشكر عايش، بس والدتي اسم الله عليك طلع عندها يعني مرض، وهذا المرض يحتاج له فلوس، واني يعني مو تقول مثلا ما ساحب سلفه، ساحب سلفه على راتبي، وشوف عينك شوية الوضعية صعبة ومحتاج من عندك كم فلس. خدمتك حبيبي. الله يوفقك. بس ادعي لنا. رحم الله والديك والله يزيدك. اهم شيء تدعي. الله يرزقك، الله يرزقك. انا ما اطلب من ياهو كان، من اشوف اشخاص مثلك هيك مرتبين. احنا كل شيء ما نريد منك، بس ادعي لنا. الله يرزقك ان شاء الله الله. يوفقك حبيبي، الله يشافي لك امك. السلام عليكم ابو شباب. السلام. حبيبي ممكن طلب صغير؟ انا اخوك شوية والدتي مريضه وعندها مرض حيل مستعصي ولازم اسوي لها عملية وهاي تقاريرها. ممكن تساعدني؟ الله يوفقك. الله يكثر من امثالك. الله يزيدك ويفتحها بوجهك. الله يشافيك. رحم الله والديك، ممنون. اعطيني اعطيني، خلينا نحسب، اعطيني حتى ما تعرف تحسب ايش بيك. اي هاي 110. شو بالله هذني عيني خليهن الك. هسه انا اقدر اشتري ذهبات، اشتري لي تخوم، اشتري لي غرفة، خو مع الراتب مالتك كل شيء ما نقدر نحصل. هذني عيني حضمهن يمي، وذني عودي تصرفهن. يعني هسه ارتاحيتي من خليتيني اذب ماي وجهي واكذب على العالم واستعطي من عندهم واقول لهم امي مريضه. ليش هيك يما مصطفى؟ ليش لعبت بحالك؟ ليش خليتك تتسول بالشارع؟ شكل للناس، شكل للعالم، خيبت ظني بيك، انا مو هيك ربيتك، ولك يما مصطفى تعبت عليك انا وربيتك بدم عيوني. يمه والله العظيم تعبتني، حياتها بس فلوس، جيب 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 جيب، اهم شيء تريد ترضي نفسها و24 ساعة تريد تتكشخ وتريد ذهب وما ادري شو تريد، وانا منين اجيب؟ بس هالراتب. شوفي دا اقول لك هاي الفلوس لا الك ولا الي، راح اروح انطيها للناس اللي تستحقها، وانا رجال جاي اشتغل وعندي راتب. مصطفى والله اعتذر بعد ما اعيدها، اصلا عايش وياك على الحلوة والمرة. على الحلوة والمرة؟ بابا انت طالب.